السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا أخبار مهمة جدا عن الباي والعالم واللي بيدور فيه. خليك معانا النهاردة عشان تعرف كل ما هو جديد من قناة عالم جديد. لو انت لسه مش مشترك معانا اشترك عشان يوصلك كل جديد، وفعل زر الإشعارات عشان تعرف كل الأخبار أول بأول. نهاية النظام المالي القديم وبداية عصر الباي نتورك. اللي بيحصل بين أمريكا والصين دلوقتي مش حرب اقتصادية عادية، لا يا صاحبي، دي حرب عالمية بس من نوع تاني. حرب من غير رصاصة، حرب سلاحها مش دبابات أو طيارات، ده سلاحها البورصات التجارية، التكنولوجيا والمعادن النادرة. بس الخطر الحقيقي إن اللي هيدفع ثمن الحرب دي هو العالم كله. تخيل حرب كل رصاصة فيها هو قرار اقتصادي، وكل انفجار هو سعر سلعة بينزل أو بيطلع. دي مش مجرد أزمة يا صديقي، دي بداية نهاية النظام المالي اللي العالم عايش عليه من 70 سنة. كل حاجة بدأت لما أمريكا قررت تقول للعالم أنا الزعيم وأنا اللي أتحكم. فرضت رسوم وجمارك عشان توقف طوفان الصين اللي كان بيكتسح الأسواق زي الإعصار. ترامب وقتها قال بصوت عالي أمريكا أولا، بس الصين ابتسمت وقالت له تمام، بس خلينا نشوف مين اللي هيصرف أكتر. الرد الصيني كان ذكي جدا، مفيش مدافع، مفيش تهديدات، لأ، استخدموا سلاح اسمه المعادن النادرة. وده يا صاحبي مش أي معدن، ده أساس كل التكنولوجيا حوالينا، من أول الموبايل اللي في جيبك لحد الصاروخ اللي بيطير فوق السحاب. المعادن دي هي اللي بتخلي العالم شغال، والصين عندها أكتر من 70% من الإنتاج العالمي، وبتتحكم في 90% من عملية التكرير. يعني ببساطة لو الصين قالت لأ، الدنيا كلها هتقف. الصين قررت تشد الحبل أكتر، قالت للعالم كله أي منتج فيه معادن نادرة لازم تصريح من عندي الأول، يا نوافق يا مفيش تصدير. النتيجة زلزال اقتصادي عالمي. أمريكا قامت فرضت رسوم 130% على البضائع الصينية، والصين ردت وقالت خلاص مش هنشتري فول صويا منكم تاني. ضربة في القلب، لأن المزارعين دول هم اللي انتخبوا ترامب أصلا. 83 مليون فدان في أمريكا واقفين كده من غير زبون. يعني مش حرب مصانع بس، دي حرب عيش ولقمة. وكل ده عشان أمريكا كانت فاكرة إنها لسه الزعيمة، والصين كانت بتحسبها صح خطوة بخطوة. وفي النص ظهر الوحش الجديد، تحالف البريكس، الصين وروسيا والهند والبرازيل وجنوب أفريقيا، ودول قررت تقول لأ للنظام الأمريكي ولأ للهيمنة الدولار. بيجهزوا نظام دفع عالمي جديد اسمه بريكس باي، هيخلي أي دولة فيهم تتاجر وتحول فلوسها بعيد عن الدولار ونظام سويفت اللي أمريكا بتتحكم فيه. يعني الدولار اللي كان هو الملك دلوقتي بيترنح. مشهد البنوك المركزية كلها دلوقتي بتجري على الذهب، وكل الناس بتحاول تهرب من النظام اللي خلاص بيقع. بس في وسط الفوضى دي ظهرت فكرة جديدة بسيطة ومجنونة في نفس الوقت. الناس بدأت تقول طيب ليه نسيب مصيرنا في ايد الحكومات دي؟ ليه ما نكونش احنا نفسنا النظام؟ من هنا بدأت فكرة باي نتورك. فكرة باي نتورك مش مجرد عملة رقمية، دي تجربة مجتمعية بتبني اقتصاد من الناس للناس، من غير وسطاء، من غير احتكار، من غير حد يتحكم فيك. انت المعدن، انت المستخدم، وانت القيمة. وده بالظبط اللي بيخليها تختلف عن اي حاجة قبلها. لو امريكا والصين بيتخانقوا على مين يملك مفاتيح الاقتصاد، فباي بتقول المفاتيح دي اصلا بتاعت الناس. اللي حصل دلوقتي مش صدفة، نظام قديم بيقع ونظام جديد بيتبني بهدوء في جيوب الناس. كل مرة بتفتح فيها تطبيق باي انت بتشارك في بناء البنية التحتية لاقتصاد جديد. اقتصاد مش بيقوده البنك الفيدرالي ولا الحزب الشيوعي، بيقوده ملايين البشر اللي قرروا يكون عندهم استقلال اقتصادي حقيقي. يمكن الصين وامريكا بيحاربوا على السيطرة، بس اللي جاي مش في ايديهم، اللي جاي في ايد الناس. واللي هيقدر يفهم ده بدري هو اللي هيبقى جزء من الجيل اللي بيكتب التاريخ الجديد للاقتصاد المالي العالمي. في الاخر المعركة مش بين دول، المعركة بين نظامين، نظام بيخاف من الحرية ونظام بيقوم على المشاركة. والنظام الجديد اسمه باي نتورك. اللي بيحصل دلوقتي هو بداية النهاية لنظام الدولار وبداية نظام الناس. السؤال هو هتكون متفرج ولا هتكون جزء من التغيير؟